عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البنات، اليوم غادي نشرح لكم واحد الامتحان عاد دوزاتو التلميذة ديالي، ما شاء الله، في ال cours ديال 3 أشهر، اللهم بارك. كما كتشوفوا النجاحات متتالية، اللهم لك الحمد. المهم غير هو حاولوا البنات partagez le maximum، partagez مع صحاباتكم اللي كيقراو ال permis، partagez هذا ال link ديال هذه القناة le maximum، لان vraiment كتستحق الدعم وال partage، لان كيزيد غير المراة avanti. يعني حاولوا انكم تبارطاجيو le maximum وديروا قليبات، تخليو كومنتات زوينين، باش هكا انا نبقى نشجع نبقى نحط لكم بحال هذا النوع من الفيديوهات، حيت صراحة ملي ما كنشوفش الدعم وما كنشوفش الاجتهاد منكم حتى نتوما، انا كنعكز صافي. اما الامتحانات تبارك الله عندي ازيد من 100 امتحان، كلهم ما شاء الله ب zéro errore، وتا كان شي غلط دايز بحال هذا اللي غنشوفو دابا، كيكون شي حاجة غير بسهو من الاخت وصافي. صافي، يلا partage، comment و لكي تعم الفائده. andiamo avanti، نشوفوا هذا الامتحان اللي دوزاتو الاخت. كما كتشوفوا البنات، ها نتوما نهار 11/3/2025، يعني هاد دوزاتو proprio هاد السيمانة هادي. اوكي، بالنسبة ما شاء الله كان نجاح نقولوا zéro errore، لان قالت لك ما عرفتش كيفاش ما ردتش البال لهاد può evitare. المهم غندير معكم scheda بالخف، ولا عجبكم بحال هاد النوع من الفيديوهات خليوها ليا في comment، دعموا وهذا باش ان شاء الله نبقى ساعة ساعة نخصص لكم واحد الوقيته ونحط لكم امتحان كيفاش كيكون più o meno. وغنحاول نحط لكم novità، يعني الامتحانات اللي عاد داروا هاد الشهر، ماشي قدامي. اوكي، ان شاء الله بحول الله، اولا غير هاد العام بعدا، على الاقل غير هاد العام. بالنسبة للسؤال الاول تيقول: in caso in cui il veicolo rimanga fermo tra le barriere chiuse، في الوقيته اللي بقينا حاصلين في ال passaggio a livello، l'unico obbligo è di il conducente di spegnere il motore e evitare. l'unico obbligo، بلا ما نكمل، انا دابا ما غنكملش، ولكن نهار الامتحان نتوما قراو على خاطر خاطركم وشوفوا فين هي المشكله. l'unica cosa، l'unico obbligo، l'unica cosa هي انني وغنأكد عليها بالحمر، unica cosa، يعني البنات الشيء الوحيد فقط اللي خصني ندير، الوحيد، unico cosa، unico obbligo، هو انني نطفي الموتور ونهبط الناس. انا بقيت مبلوكيه في السكة الحديديه، خصني ندير tante cose، ماشي l'unica cosa، الشيء الوحيد. In presenza del segnale di dare precedenza، في الوقيته اللي كيكون هنا ال segnale ديال dare precedenza، bisogna che venga in corrispondenza del triangolo forma bianco. allora الا كان عندنا ال segnale ديال dare precedenza وكان خصنا نوقفو في داك المثلثات اللي تيكونوا هكا، يعني خصنا نوقفو هنا، ماشي من بعد منهم، خصنا نوقفو حداهم. invece domanda è vera. اوكي، نحيدو هاد الكتابة باش يبان لكم. السؤال 3: Il conducente di autoveicoli non abbia potuto evitare lo spargimento di materiali pericolosi. قالك السائق اللي ما قدش يحيد داك ال matériel اللي خاطر في وسط الطريق اللي طاح ليه، può evitare. evitare، وديما كنقول لكم ردوا البال، المعنى ديال evitare هي non fare. può evitare di segnalare la zona con triangolo mobile di pericolo، بلا ما يدير مثلث العطب بهذا المعنى. invece السيدة ما ركزتش مزيان، قالت لك هذا راه هذا ديما كتاكدي لنا عليه، وحتى نتوما البنات ديما كناكد لكم evitare، non fare triangolo. حنا قلنا مثلث العطب خارج المدينة تيكون ضروري منه ومؤكد. evitiamoli، falso، dobbiamo farlo، ماشي evitiamo di farlo. سؤال 4. allora بالنسبة كيكون valido la patente، هذا ال validità، نيشان غنمشيو لل validità. المهم انا نعطيكم غير più o meno امتحان كيفاش كيكون باش تحمسوا حتى نتوما ان شاء الله تقراو ال permis، وتحمسوا الا كنتو قريتو انكم تمشيو دوزو وتوكلوا على الله. اوكي، اما الا بغيتو ان شاء الله più avanti الشرح يكون مفصل ديال كل حاجة وعلى خاطرها وبالتفاصيل، هذاك الساعات غيكون يعني فيديو من نوع اخر. اوكي، allora هنا validità 8 anni، 8 سنوات، الناس اللي ما بين 50 و 70. invece 8 سنوات ما كايناش كاع، قلنا كاينه يا اما 10 سنوات، يا اما 5، يا اما 3، يا اما 2. 10 الناس اللي قل من 50 عام، 5 الناس اللي ما بين 50 و70، يعني خصها تكون هنا 5 anni باش تكون domanda vera، يعني falso. La responsabilità civile، la responsabilità per danni، سؤال 5: la responsabilità per danni. È a carico del proprietario se c'est penale. الا كانت penale ما كتكونش على عاتق ال proprietario، falso. Penale كتكون على عاتق فقط ما عدا solo il conducente، بوحديتو السائق اللي كان سايق، يعني domanda falso. السؤال 6، i pedoni devono dare precedenza ai veicoli. Falso، لأن ال veicoli اللي خصهم يعطيو الراجلين حق الأسبقية، ماشي الراجلين يعطيو ال pedoni، العكس صحيح. Divieto di sosta، هذه non è un divieto di sosta، questo un divieto di transito ragazzi. هذا ممنوع الدخول، ماشي ممنوع fare la sosta، ok؟ Divieto di sosta خطأ، divieto di transito. Indica lo spazio alla sosta anche per taxi. هذا مكان ال sosta للطاكسي؟ لا، هاد striscia zigzag كتكون محطة ديال الطوبيس، في كيفيرمي تما الطوبيس باش يهبط ولا يطلع الناس. يعني واش ممكن الطوبيس الطاكسي لل sosta؟ ممنوع في هاد striscia zigzag a fare la sosta، ممنوع نديرو ال parcheggio، la sosta. هنا قال لك لالا l'inizio di un parcheggio، domanda vero. ها هو parking، inizia qua. هنا البنات inizia تيكون الفوق، fine تيكون لتحت، وجوج ديال الاسهم تتكون continuazione. Allora inizio، fine، continuazione، ok. هو هادو 10 دوموندات الاولى تقريبا البنات ساهلين. Poi fuori di centro abitato non è consentito fare inversione di marcia. يعني قالك خارج المدينه، خارج المدينة غير مسموح نديرو ال demi-tour، l'inversione demi-tour. لا، مالهم؟ ما قالولناش الخط متصل. في الخط متصل ما يمكنناش نديرو ال demi-tour، او في طريق ذات اتجاه واحد ما يمكنناش نديرو ال demi-tour. اما هنايا فالسو. ال10 الثانيين، la sosta consentita في ال marciapiede. بالله عليكم يا بنات، ال sosta مسموحة فوق ال trottoir؟ Falso. Il casco deve essere pulito con benzina. ال casco خصو يتغسل بالبنزينة؟ Falso. Un ferito di stato di shock può essere mosso solo se siamo certi che non abbia traumi alla colonna vertebrale. قال لك الا كان واحد السيد مغيب في الاسعافات الاولية può essere mosso، ممكن نحركو بلاصتو الا كان ما عندوش هرس في العمود الفقري ديالو، domanda vera. Rimorchi sono privi di motore. الرموكات هما بلا محرك ودارو باش يتجرو، vero. È un segnale di indicazione، falso، d'obbligo. Luci bianca verticale accesa، صحيح، ممكن هذه تكون شاعله بالبيض ولا هذه بالبيض، الا كانت شاعله الفوقانيه الحمر ولا كانت شاعله التحتانيه الخضر، vero. Abbiamo la precedenza، قال لنا البوليسي passare، abbiamo passare sempre vero، و dobbiamo مع fermarsi sempre vero. Le corsie، allora indica i veicoli quali corsie devono circolare. يعني كيقولوا لنا كرسي كيفاش غنستعملوا هاد الكرسيات في هاد ال segnale، vero. La distanza di sicurezza deve essere uguale ai metri اللي كاينين في tempo di reazione، vero. قالوا لنا reazione، vera. ولا قالوا لنا i metri اللي كاينين في spazio di frenatura، domanda falso. خاصها تكون على الاقل قد او اكثر من tempo di reazione، giusto. قالوا frenatura، falso. Il conducente dei veicoli da sorpassare ha l'obbligo di inserire più bassa facilita il sorpasso. قالك السيد، domanda التالية البنات 20، قالك السيد اللي غنسورباسيوه ولا اللي غيسورباسي خصو يدير les marches più basse باش لا، اللي غنسورباسيو حنا، da sorpassare، اللي غندوبلو حنا خاصو يدير più، عنده الاجبار، l'obbligo انه يدير ال marcia bassa، falso، falso، falso. ماشي obbligo عليه، انا قبل ما ندوبلو خصني نهيئ راسي، ماشي اجباري ليه، فالسو. غير الا بغى، لا جات على خاطرو، الا بغى، ماشي obbligo. هادو هما ال20 الثانيين البنات. دابا ال10 التاليين كاع اللي هما الكمال 30. Fuori di centro abitato خصنا نستعملو luci di profondità اللي هو ال phare ال blu، ok. خصنا نستعملو ال phare اللي هو، نطفيو ال phare اللي هو ال blu، ونستعملو ال anabbagliante اللي هو الخضر. يعني نطفيو ال phare ونشعلو ال anabbagliante امتى؟ الا كانوا veicoli a breve distanza che seguono veicoli a breve. الا كانوا حدانا الناس قرابين نطفيو ال phare المجهد ونشعلو غير ال anabbagliante. هادشي domanda giusta. La fine di primo soccorso è quello di cercare di mantenere in vita il ferito con semplici immediati interventi. قال لك النهاية ديال primo soccorso، ديال الإسعافات الأولية، هي نخليه على قيد الحياة، صحيح. الا كانت l'aderenza ناقصه خصنا نقصوا السرعه. L'aderenza كتنقص بزاف د العوامل، الا كان الزيت، لا كان الماء، لا كان ال ghiaccio، يعني ما كتبقاش الرويضه ثابتة في الارض. في هذه الحالة خصنا نقصوا anche السرعه. Invece giusto. ممكن هاد ال segnale يكون حدا strettoia، تضيق، صحيح، vero. Poi 2 chilometri il segnale di lavori in corso، falso. ماشي 2 chilometri بل lungo هاد الاشغال، يعني ال lunghezza ديال هاد déviazione، طول ديال هاد déviazione lungo 2 chilometri، 2 chilometri، حيت هنا عندنا جوج ال frecce، lunghezza ماشي distanza. 14 50، vero، خصها تحفظ. R ferma al centro، falso. ماشي ال R اللي غيوقف في الوسط بل B اللي غيوقف في الوسط. Il carico può superare في ال larghezza 3 على 10، falso. ال larghezza 30 سنتيم والطول 3 على 10. I tamponamenti stradali كيجي forte velocità، حوادث السير كيجيو سببها السرعة الزايدة، vero. هذه فالسو لأنها 30 سنتيم كاينة في ال larghezza ماشي 3 على 10 في الطول، ماشي في العرض. L'inquinamento acustico كيتزاد كل ما زدنا من الكلاكسون. عفوا البنات. نعم، كل ما استعملنا الكلاكسون in modo eccessivo كل ما كيتزاد التلوث السمعي، صحيح. هو هذا الامتحان البنات، هو هذا الامتحان، ماشي شي حاجة da preoccupazione باش ما تبقاوش هازينها من تقالت. Trucco اللي خرج على السيدة هو انها قالت لك غادي تفادى، ما ديرش مثلث العطب. الا وقع ليها مشكل ما ديرش مثلث العطب، può evitare، evitare، وهي فاهمه مزيان، وكيفاش داز ليها بالغلط الله اعلم. المهم هذه هي البنات، كنتمنى انها تكون نال الاعجاب ديالكم، وزربت البنات هكا باش ما يجيكمش الفيديو طويل، ولكن المرة الجاية الا جاتكم الزربه نتقل لكم، غير كتبوا لي في ال commenti وخليوا لي تعليق باش هكا نعرف واش هاد النوع من الفيديوهات غيكون va bene per voi، ولكن خاصني un po' di motivazione in più. السلام عليكم ونهاركم مبروك، مع السلامه.